السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وفي أحسن الأحوال. معكم حلويات نوال الفاسية، مرحبا بكم في فيديو جديد. مع هاد البرد اليوم نوجدوا التقليه بالحمص، كتجي بنينه والمرقه كتجي خاطره، نجربوها اكيد تعجبكم. ندوزو المقادير وطريقه التحضير. هنا عندي التقليه بعد ما غسلتها ونقيتها وقطعتها، عندي جوج حبات البصله مشلضين كبار، عندي هنا كمية ديال الحمص بعد ما رطبتها ليلة، هنا عندي 4 الفصوص الثومه محكوكين. دابا كندوزو للتوابل، كندير معلقه صغيرة د سكينجبير، معلقه صغيرة ديال الخرقوم، نص معلقه د البزار، معلقه التحميره، شوية ديال الكمون، نص معلقه، نص معلقه ديال القزبر يابس مطحون. كنضيف الملح على حسب الذوق والزيت، كنضيف هنا الربيع مخلط والماء، وكنرجع هادشي يطيب على العافية. صافي بعد ما كيطيبوا كنضيف هنا معلقه ديال مطيشه الحك. مطيشه ما كنضيفهاش انا في الاول، على حساب ملي كديروا مطيشه شوية كيكز الحمص، كنديرها حتى التالي وكنخليها كتقلى حتى كتعقد وكتدغمر وكتجي هكا خاطره وفنه وبصحه والراحة. الا كنتوا اول مرة كتزوروا القناة ما تنساوش تشتركوا وتفعلوا الجرس، تخليوا لي واحد ال like واحد ال commentaire زوين بحالكم، واللي دار لي اي حاجة commentaire ولا like ولا اي حاجة الله يسهل عليه في هاد العواشر ويعطيه ما كيتمنى عند الله. المهم كنشكركم بزاف بزاف على المشاهدة وعلى المتابعة، والى فيديو قادم ان شاء الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.